السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم بقناتكم قناة بيتكوين العرب. اليوم معنا موقع جديد لربح عملة اللايتكوين، والدفع بيكون على محفظة ال FaucetPay الوسيطة بدون حد ادنى، وراح يكون عندنا اخر الفيديو مرور على موقع لربح عملة الدوج كوين مشان زيادة ارباحكم من الفيديو. التسجيل بالموقع جدا سهل، كل ما عليك اخي انك تضغط على link التسجيل راح تلاقيها بصندوق الوصف، بتفتح معك هاي الصفحة، بتروح على كلمة sign up بتضغط عليها وبتعبي الخانات، بتحط هون اسم مستخدم، بتحط هون ايميل، بتعيد الايميل، بتحط هون password، بتعيد ال password، بتحط هون رابط محفظتك اللايتكوين بتجيبه من محفظة ال FaucetPay الوسيطة، تمام. بتوافق على الشروط، بتحل كباتشا، بتضغط على كلمة register securely، بيكون صار عندك حساب. الموقع رح يبعث لك رسالة تأكيد على بريدك الإلكتروني اللي سجلت فيه، ممكن تلاقيها بالبريد العشوائي. بعدين بتعمل sign in، بتسجل دخول بشكل طبيعي على حسابك، اسم مستخدم وال password، تحل كباتشا، بتضغط على كلمة login، بصير حسابك جاهز للربح والكسب من الموقع. بعد ما تفعل حسابك بيفتح معك الموقع. هاي واجهة الموقع من جوا. الموقع فيه له طريقة ربح واحدة وهي جدا سهلة، بيعطيك 700 لاتوشي من عملة اللايتكوين طبعا كل 30 دقيقة. ما عليك الا انك تحل هاي الكباتشا، بتضغط عليها هيك تحل الكباتشا، مثلا هاي vehicle تمام اصدقائي. بتضغط على كلمة بعدين claim from faucet. الموقع قال لي انا دفعت لك 700 لاتوشي صاروا بمحفظتك ال FaucetPay. بنتقل على ال FaucetPay، انا بعمل تحديث لصفحة الدفعات. تمام اخواني، هاي ال 700 لاتوشي صاروا بشكل فوري بمحفظتي ال FaucetPay. طبعا في شغلة تانية لازم نقول عنها، هي ال affiliate program. يعني هذا رابط الإحالة الخاص فيي. انت مثلا اخي الكريم بيكون رابط الإحالة الخاص فيك بنفس الخانة، بتاخده وبتوزعه لاصدقائك مشان انت بتستفاد وهن بيستفادوا من الموقع. بنضل بما انه نحن بال FaucetPay بنروح بنجيب رابط محفظة الدوج كوين. تمام اصدقائي، هذا رابط محفظة الدوج كوين خاص فيي، وبروح للموقع اللي قلنا عنه بدنا ناخذ منه المكافأة. بتحط رابط المحفظة هون بهي الخانة، بتوافق على الشروط. طبعا يفضل دائما تضغط على المناطق الفارغة بالبياض برا مشان ما تحل كباتشا مرتين، لانه الموقع اول مرة بيوجهك لجهة خارجية، انت بترجع بالسهم لورا، فيفضل هيك مشان ما تحل كباتشا مرتين ومشان تضل تستفاد. الموقع بيقول لك بعطيك انا 0.19 من عملة الدوج كوين كل 60 دقيقة، يعني كل ساعة، وهذا شيء لا بأس فيه. يعني بالنهاية هو هاي كلها مواقع مجانية. بتحل ال anti bot هوني، مثلا هاي 4، هاي 8، هاي 1، هاي 6، بضغط على كلمة claim. تمام، الموقع قال لي انا بعثت لك 0.19 على محفظتك ال FaucetPay. بتأكد كمان من صفحة الدفعات. تمام اصدقائي، هاي 0.19 من عملة الدوجي normal payment فورا بلحظة صاروا بحسابي. كمان في هون رابط ال referral، رابط الإحالة، مثلا ممكن تاخذ انت رابط الإحالة الخاص فيك اخي الكريم وتوزعه لاصدقائك كمان تستفاد وهني بيستفادوا من هاي المواقع. طبعا اصدقائي هاي المواقع جدا سهلة وما بحاجة لاي شروحات، واذا انت كنت داخل هلا على مجال الربح من العملات الرقمية رح تربح وتكسب منها، فهي موجهة بشكل اساسي للمبتدئين. وبالتالي اتمنى لو عجبك الفيديو تعمل like و share وتكتب comment تحط لي في رايك بالتعليقات، وتشاهد المدونة الموجودة بصندوق الوصف في عشرات المواقع الربحية المجانية رح تربح منها اكيد 100%. وتشترك بقناه التليجرام بما انه نحن على اليوتيوب. لا تنسى اذا ما كنت مشترك بالقناة تشترك اخي الكريم وتفعل زر الجرس وتدعمنا دائما. دمتم بامان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.